السلام عليكم ومرحبا بكم في هذا الفيديو اللي ان شاء الله غادي نكمل فيه لي سيري ولا لي زيبيزود ديال الكور ديال الماكرو ايكونومي. و بيان سور هذا الكور ولا هاد لابارتي اللي هاد الفيديو اللي غادي ندير غتنفع اي واحد كيهتم بلي نوسيون ايكونوميك. في هذا الفيديو غادي نشوفوا لا نوسيون ديال لانفلاسيون. غادي نحاول ما يمكن نديرو تعريف ديال لانفلاسيون، شنو هو لانفلاسيون. من بعد ان شاء الله غنديرو كومون ميزوري لانفلاسيون ونديرو اون ابليكاسيون اللي هي بسيطه باش يبان لكم كيفاش كنميزوريو، ومن بعد نديرو لي كوز دو لانفلاسيون. دونك كما كيعرفوا اغلب الانفلاسيون بالعربيه هو التضخم. التضخم هو لا هوس اونتروتوني ولا دورابل دو نيفو جينيرال ديال لي بري، هي الارتفاع المستمر ديال المستوى العام ديال لي بري. دونك عندي هنايا مجموعه من المصطلحات غادي نوقف عندهم. عندي اون هوس ولا اون اوغمونطاسيون اللي كتكون اونتروتوني ولا دورابل، يعني امتى كنقولوا بان عندنا لانفلاسيون ملي كتكون لا دورابيليتي في لوغمونطاسيون. ما يمكنش مثلا غير في شهر نقولوا مثلا النيفو جينيرال ديال لي بري في شهر طلع نقولوا بانها كاينه اون انفلاسيون. ملي كتكون لا دورابيليتي ولا الشرط خص تكون لا دورابيليتي ديال لوغمونطاسيون. الحاله الثانيه هو النيفو جينيرال دي بري. ملي كنهضر على نيفو جينيرال دي بري يعني كنهضر على بزاف ديال لي بيان اي سيرفيس، ما كنهضرش على بيان واحد. ملي كيكون غير بيان واحد اللي ارتفع ما يمكنش نهضر على لانفلاسيون. دونك هذا هو une petite définition ديال لانفلاسيون. دونك لا ميزور دو لانفلاسيون، كيفاش كنحسبوا لانفلاسيون ولا كنحسبوا النيفو ديال لانفلاسيون. كنستعملوا واحد لانديس كيتسمى لانديس دي بري à la consommation ولا l'abréviation ديالها هي IPC. I هي l'indice, P des prix, C bien sûr à la consommation. Donc mesure la variation relative de quoi? Des prix à la consommation d'un panier fixe des produits consommés par les ménages marocains. Donc اشنو كنديرو؟ كنفيكسيو واحد لا كونتيتي ولا واحد الباني ولا واحد السله، واحد الكفه ديال المنتوجات اللي يكونسوميها الشعب المغربي. كنفيكسيوهم كيكونوا فيها دي بيان او دي سيرفيس نفس لا كونتيتي. كنشوفوا لي بري ديالهم مثلا في 2018 ولي بري ديالهم في 2019 ولا بري ديالهم في 2020. من تما كنحسبوا لي بي سي. دونك كيفاش كنحسب لي بي سي؟ لي بي سي لا فورمول ديالها هي هذه. دونك هي لا سوم دي بي اي تي. لي بي اي تي هما لي بري فلاني مثلا ديال 2000 باغ اكزومبل 19 ولا 2020 فوا كيو اي زيرو لا كونتيتي فلاني الاولاني لاني دو باز ديالنا سور. دونك هادو لا سوم، يعني مثلا الا عندي دو برودوي ا اي بي غندير بي دو ا فوا الكونتيتي اللي كونسوميت في ا بلس بي دو بي فوا الكونتيتي من بي. داكوغ. دونك هادو لي بري ديال لاني باش خدامين لي بري كورون ديال لاني فاش كاينين حنايا. هنا لي كونتيتي كنحسبوا على لي كونتيتي ديال لاني دو باز. هنا سور لا سوم دي بي 0 فوا كيو 0 كندير هنايا بيان سور لي بري ديال لاني دو باز فوا لي كونتيتي ديال لاني دو باز. ملي كنحسب لي بي سي ديال كل عام طو دانفلاسيون اللي ممكن نرمز ليها انا بي كتساوي اي بي سي تي. مثلا بغيت بين العام دي تي و تي موان 1، مثلا تي هي 2019 و تي موان 1 هي 2018. دونك غندير اي بي سي l'indice de préconsommation 2019 moins l'indice de préconsommation 2018 sur l'indice de préconsommation 2018. bien sûr غنضرب هنايا في 100 باش يكون عندي en pourcentage. غنديروا واحد ليكزامبل لابليكاسيون. عندي 2003 2004 2005 عندي لي بري، عندي دو تيب ديال لي بيان A و B. عندي لي بيان A و B. عندي لو بري دو A في 2003 هو 1 درهم، في 2004 2 درهم، في 2005 3 درهم. لو بري دو B 2 3 4. بالنسبه لي كونتيتي غنخليو الميم كونتيتي 4 ديال لاني دو باز 4 4 وهنايا 2 2 2. كنخلي ميم كونتيتي ديال لاني دو باز اللي هو لاني دو باز ديالي هو 2003. دونك غادي نحسب برومييرمون لي بي سي في
3 كتساوي كما قلت لكم لا سوم بي تي ولا ديال 2003 هاد العام فاش كاينين فوا كيلون ديال 2003 sur la somme de pi 2003 لأن هذا هو لاين دو باز فوا كونتيتي 2003 بيان سور غادي خصني نضربها في 100 اللي غتعطيني 100%. داكوغ دونك غادي نشوف لي بي سي بليتو غادي تعطيني هنايا فوالا غندير هنايا لي بي سي 2004 غتعطيني لا سوم بي 2004 fois la quantité ديال 2003 sur la somme pi 2003 l'année de base fois q 2003. دائما كنهضر على طاني دو باز اللي غتعطيني هنايا. دونك غنجي هنايا لي بري ديال هي غندير 2 fois 4 plus 2 fois 4, la quantité A, plus 3 fois 2. 3 fois 2. Sur, غادي نمشي ل 2003, 1 fois 4 ou 2 fois 2. 1 fois 4 plus 2, donc 2 fois 2. دونك هنايا غتعطينا شحال إلا حسبناها. دونك غندير اجوتي اون باج. دونك 2 fois 4 c'est 8 plus 6 c'est 14 14 sur 8. دونك غتعطينا دونك اي بي سي ديال 2004 غادينا 175. دونك هاديك لابليكاسيون. دونك غيبقى ليا لي بي سي ديال 2005 اللي غتعطيني توجور لا سوم دو كي دو باردون هنايا لي بري ديال 2005 fois la quantité de 2003 sur la somme prix 2003 هنا l'année de base fois quantité 2003 بحال دوك لي زانديس اللي كنحسبو. دونك اللي غتعطيني بي هنايا غادي نرجع ليكزومبل ديالي. لاحظتوا هنا غندير 3 في 4 3 في 4 زائد 4 في 2. دونك 3 في 4 زائد 4 في 2 على بيان سور غادي تبقى هذه هي 1 في 4 زائد 2 في 4 2 في 2 باردون. دونك غتعطينا بيان سور غادي خصنا نضربوها هنا في 100 هنا حتى هي خصنا نضربوها في 100 غتعطينا 20 على 8 في 100 اللي غتعطينا 250. دونك غنتقل دابا نحسب l'inflation في 2005. جوتي اون باج. دونك غنحسب بي 2005 اللي قلت لنا هي لي بي سي في 2005 ولا بليتو نحسب هذا ديال 2003 باش 2004 اي بي سي 2004 moins اي بي سي ديال l'année base 2003 ديال تي moins 1 sur اي بي سي ديال 2003 fois 100 toujours fois 100 اللي غتعطينا بقينا هي 175 اي بي سي ديال 2004 ناقص 100 على 100 فوا 100 اللي غتعطينا 75%. داكوغ دونك بي ديال 2005 هي لي بي سي ديال 2005 موان لي بي سي ديال 2004 sur
l'IPC, l'indice prix à consommation de 2004 fois 100 bien sûr غتعطينا إلى 43%. دونك هذه هي الطريقة باش كنحسب لانفلاسيون. اشنا هما لي كوز دو لانفلاسيون ولا لي كوز ديال لا هوس ديال لي بري؟ كاين عندنا النوع الاول ديال لي كوز هو لانفلاسيون بار لا دوموند. اشنا هو لانفلاسيون بار لا دوموند؟ هي ملي كيكون عندنا لا دوموند على لي بيان و لي سيرفيس كتير، بيان سور لوفر ديال لي بيان لي سيرفيس كيكون قليل، سكو في انه كندخلو هنايا الوا د لا دوموند او د لوفر ديال لي بيان. واحد الحاجه ملي كيكون عليها الدوموند بزاف كيرتفع الثمن ديالها، داكشي اللي غادي اللي كيؤدي للانفلاسيون. النوع الثاني هو لانفلاسيون بار لي كو. ملي كيرتفعوا لي كو في لي زونتربريز، ملي كيرتفعوا لي كو ديال لي بيان سيرفيس، يعني لي كو دو برودكسيون بيان سور. علاش كنهضر؟ يعني بيان سور لي زونتربريز كدير كتزيد كتاوغمونتي من لي بري ديال لي بيان لي سيرفيس. كاين عندنا الكوز الثالث هو لانفلاسيون بار لا موني. ملي كتكون عندنا اون كرياسيون اكزيسيف د لا موني، يعني ملي يكون عندنا الفلوس موجودين في ليكونومي ناسيونال ديالنا، بيان سور كتقل القيمه ديالهم، سكو فينا لي بيان كيتاوغمونطاو لي بري ديالهم وكيوقع لانفلاسيون. كاشاره اخيره خصنا نفرقوا بين جوج الحوايج اللي هما الديفلاسيون اللي هي لا بيس ديال لي بري، عكس لانفلاسيون. الديفلاسيون راه هي لا بيس ديال لي بري، اما الديزانفلاسيون هو لا بيس ديال لو طو دانفلاسيون. الديزانفلاسيون يعني كاين لانفلاسيون ولكن مثلا بين 2004 و 2005 و 2006، بين 2004 و 2005 كاين لانفلاسيون مثلا غنعطيو اكزومبل ديال 35%، من 2005 ل 2006 كاينه 25% ديال الانفلاسيون. دونك هنايا كتوقع ديزانفلاسيون، يعني لا بيس دو طو دانفلاسيون، يعني لي بري راه كيتزادوا ولكن افيك ان طو اللي هو ديكرواسون. الديفلاسيون لا، الديفلاسيون هو العكس ديال الانفلاسيون اللي هو لا بيس ديال لي بري. دونك نتمنى انني وصلت لكم الفكره. بارطاجيو لا فيديو، تابونوا عندنا في لاشين يوتيوب ايكو كلاس وفي لاباج فيسبوك ايكو كلاس. السلام عليكم.